مرحبا، كيف الحال؟ اليوم سوف نحضر إن شاء الله وصفة خبز البطبوط المغربي اللذيذ الرطب السهل والسريع. المكونات: لدي دقيق القمح الصلب 200 جرام أو سميد، ودقيق أبيض 200 جرام نفس القياس، ملح، سكر، خميرة الخبز تقريبا ملعقة كبيرة، وملعقة كبيرة زيت نباتي. يعجن الكل بالماء الدافئ حتى الحصول على عجين رطب ولين. تترك العجين لتختمر مدة ساعة تقريبا أو أكثر حسب الجو. عند اختمارها كما تلاحظون من قبل لم نقوم بدلك العجين جيدا. عندما يختمر نقوم بدلكها 5 أو حتى 8 دقائق جيدا، تكون سهلة الدلك. بعد ذلك أقوم بتقطيعها وأقوم بتشكيلها على شكل كويرات. قياس الكويرات حسب الرغبة، إذا أحببتم يعني بطبوط كبير ممكن عمل كويرات كبيرة، إذا أحببتم يعني بطبوط صغير اعملوها كويرات صغيرة. بمساعدة المدلك أو المشبك حسب المناطق كل ما يسميه، أقوم ببسط العجين على شكل دائري وأتركها على منديل نظيف. نفس العملية أقوم بها لباقي الكويرات. من الأحسن استعمال يعني المشبك، يسهل كثيرا. أقوم ببسط جميع الكرات ووضعها على منديل أو ثوب نظيف خاص بالمطبخ، وأقوم بتركها تختمر للمرة الثانية. عند اختمارها أقوم بطهيها في مقلاة. نحن بالمغرب لدينا هذه المقلاة تكون ثقيلة نوعا ما وتجيد طهي هذا النوع من الخبز. أقوم بقلب الخبز على الجهتين إلى حين ينتفخ بهذا الشكل. وبطبيعة الحال أقوم بتحميرها من الجهتين، وأقوم بتركها على بعضها بهذه الطريقة. بنفس الطريقة أقوم بطهي جميع حبات البطبوط التي حضرنا. لمعرفة أن وصفة البطبوط أو هذا الخبز يعني ناجحة، تقوم بالانتفاخ الوصفة ونحصل على خبز فارغ من الوسط بهذا الشكل. يمكن تحضيره هكذا يعني للفطور، تقديمه هكذا للفطور مع الشاي أو القهوة، ودهنه بالشوكولا أو الجبن أو حسب الرغبة، أو ممكن عمله سندويشات كما في الصورة، يعني سندويشات مالحة. يعني ممكن استعماله في كلا الطريقتين، يعني ساندويش مالح أو حلو. أتمنى أن تستمتعوا بالوصفة، وداعا.